وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه. خلق الله والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، الدراري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ إن الله يهدي من يشاء بدون حساب. فالحمد لله، كاملين كتعرفوا المدعو صوفيا طالوني، فهو صاحب خبر اليوم. فالناس عارفين شنو دار في راسو وشنو كان كيدير. والاهم في هذا الفيديو ماشي نهضروا عليه ونهضروا عليه كي كان، بل كيف ولا. كيحطوني الناس، كيبقاو يعايروا فينا بلادنا. شحال من مرة كندخل الفيسبوك تنلقى الناس برانيين، دول ما نحسبهمش، تيقولوا انتم عندكم طالوني. يعني وليت انايا مسبة لبلادي، وانا بلادي خط احمر. فقررت انني نتراجع ونحيد داكشي كامل. الحمد لله ما ناقصني حتى شي خير وما فيه حتى شي عيب. نوفل قرر انه يتوب لله سبحانه وتعالى، وقرر يعتزل داكشي اللي كان كيدير. الخطوة اللي زوينة بزاف واللي فرحت بزاف ديال المغاربه، خصوصا الناس اللي كانوا كيتابعوه. فالحمد لله، باب التوبة ديما مفتوح، وديما الناس اللي باغا تغير راه غتغير. وما حد الانسان عنده ضمير وعارف بلي الطريق اللي كان فيها خايبه. فالحمد لله، ان الله غفور رحيم.